طش على دروب الوقت همك، ضمد جروحك بديك، شكب سنين على ظهرك، لا تظن احد يجيك. طش على دروب الوقت همك، ضمد جروحك بديك، شكب سنين على ظهرك، لا تظن احد يجيك. داوي انت روح قلبك، حط على الجرح اسفني، ودي للدلال عمرك، بيع لو قال اشتريك، بيع لو قال اشتريك، بيع لو قال اشتريك، بيع لو حتى بخسارة، بيعها بشرب الجقارة. لا عضيد الضيج ينفع لو جرعت انت المرار، لو جرعت انت المرار، لو جرعت انت المرار. مرت سنين انت غافي، نام يا مدلل عوافي، اعرس بحزنك وحيد، ووزع بعرسك شفافي، وزع بعرسك شفافي، وزع بعرسك شفافي. مرت سنين انت غافي، نام يا مدلل عوافي، عرس بحزنك وحيد، ووزع بعرسك شفافي، وزع بعرسك شفافي، وزع بعرسك شفافي. دوام تأخرت، دوام دوام. أم حسين، يا أم حسين وين صرتي؟ ليش ما قعدتيني يا معودة؟ أم حسين، أم حسين وين صرتي؟ هاي شبيك تصيح؟ هاي شبيك؟ بيه ليش ما قعدتيني على الدوام؟ يا دوام انت تحكي، انت مو طلعت تقاعد؟ شلون؟ طلعت تقاعد. شنو؟ انت طلعت تقاعد. ها لعد هذا شنو الدق هذا؟ هذا الدواء مالتك. شلون؟ الدواء يا معودة على صوتك. اقول لك الدواء. هم الدواء، والله مليت من الدواء. اقول عافية ام جمال، ما حد سأل علي. دخل دواك ونام. يا نوم، يعني معقولة ما حد سأل علي؟ لا موظف لا صديق، يعني حتى الدولة ما سألت علي. ابو حسين هو انت من يسأل عليك؟ انت طلعت تقاعد، يعني موتك راحت. اسم الله علي، بيش طالبتني؟ يعني هو كل من يطلع تقاعد ينتظر الموت؟ انا بعد بيه عطاء. تدرين انا طلعت تقاعد 37 سنة و7 اشهر و11 يوم، وما عندي ولا يوم غياب. هاي نفس القوانة يومية تنعاد. شنو سالفتك ابو حسين؟ شنو سالفتك؟ ها؟ مو حتى حفظتها يومية يومية. عافية ام حسين، بس لا تضوجين. يعني ما اندقت الباب؟ اي اندقت. اي يا الله، اي منو اجى؟ منو سأل علي؟ جهالي الجيران، امك عين الطاوة بالحديقة ودقوا الباب حتى تعطيهم اياه. الجهال. اي زين، عافية عافية ام حسين عافية. يعني ولا واحد سأل منا، ما معقولة ما حد يسأل علي. ما حد سأل عليك لا منا ولا منا، هذا اقول لك. زين يعني بس لا تضوجين، بس لا تضوجين، اخاف اذانك بيها شيء، لو اذاني مريضه. لا اذانك بيها شيء ولا اذاني بيها شيء، ما حد سأل عليك يا رجال، لا اخ ولا صديق. يعني ما معقولة صار لي هاي الفترة كلها وانا طالع تقاعد ما حد يسأل علي، لا حسين لا عباس ها لا ابو وسن، ما معقولة، ما معقولة يا مرة. اخاف التليفون عاطل، اخاف الجرس مال الباب ما يدوق. ابو حسين هسه انت ليش ما دا تقتنع؟ دا اقول لك انت طلعت تقاعد، ومن طلع التقاعد بعد لا حد يسأل عليك، لا من الدولة ولا من جيران ولا من أصدقاء. ما معقولة. أو هذا ما معقولة. اي هاي دقة الباب وهاي بابنا، لا تقولين باب الجيران. شوفي لي من بالباب بس. ها ايه؟ اقول اذا حسين، اذا هذا صديق عباس او ابو وسن، خليهم يطبون راسا، خليهم يطبون. عافية عافية ام حسين. صار تدلل تدلل. عافية ام حسين. اي هسه تمام، مو اقول اني ما معقولة ما حد يسال علي، يعني هالفترة كلها واني هيجي طلع التقاعد والنسيت. معقولة؟ لا اصلا ابد ما معقولة. اني يسالون علي، كنت انا مهم بذيك الدائرة، كنت انا كنت موظف وكفوء بعملي، يعني عندي اصدقاء ما يعوفوني، مستحيل يعوفوني. شنو ما حد يسال علي؟ والله منو؟ اي حسين. لا حسين ما يقدر يجي علي، هذا بيتهم بعيد. لعد منو؟ هذا يمكن ابو وسن. اي ابو وسن بالدائره كان وياي وكان صديقي، ونروح بنروح انا وياه نقعد نسولف. هسه اجى دا يسال علي، ويجوز واحد موظف من الدائرة جديد يريد ياخذ يعني نصيحتي بالشغل، شلون كنت اتعامل ويا الناس، اتعامل ويا الموظفين. هسه تجي ام حسين وافتهم من عندها. ها ام حسين بشري، من اجى؟ طبوا عيني، طبوا طبوا ابو حسين عباس، طبوا طبوا. صدق كذي؟ ليش عفتيهم برا يا معوده؟ خلي يطبون. عمي ما حد سال عليك ولا حد يجي عليك، لا عمو لا خال ولا اي حد. لعد منو هذا دق الباب؟ هذا موظف مال التعداد السكاني. مال التعداد السكاني؟ اي جاي يسال. وش يريد التعداد السكاني؟ بس ها لا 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 ما يخالف، ما طول اني اسمي موجود، هذا دزوه حتى ياخذ معلومات عني. خليه يطب، خليه يجي، خليه يجي. اي خليه يجي، انا راح اقول له سمعيني، خلي اكمل لك. أيه. انا هذا بالتعداد السكاني. أيه. انا راح اقول له عندي خدمة 37 سنة و7 اشهر و11 يوم، ولازم يثبتهن يمه. دني ما سال عليهن، تدري سالني؟ سال بالله. قال البيت اللي قاعدين بيه ملك لو ايجار. معقولة؟ اي معقولة يسال ملك لو ايجار؟ لا لا لا، لازم اكو اسئلة، لازم اكو اسئلة. اي سال مرة ثانية قال اي البيت بانيه طابوق لو بلوك. صدوق كذيب، يعني عفنا المونه وقمنا ندور على الكشور، شنو طابوق شنو سمنت، يعني ما سأل قال عندكم شهادات، عندكم معوقين، كم واحد مريض. معقولة؟ ما سأل. اروح اسوي لك قنيبره حتى تريح معدتك وتنام. ما نام، ما نام، تنام. أنا أنتظر التليفون، أنتظر من عنده دقة، يجوز صديق، يجوز أخ، يجوز ابن عم يخابرني، وعيب علي ما أرد عليه. انام. شلون بيك يا ابو حسين؟ شلون بيك؟ منين ما ادري بك ما اندقت الباب، خل اروح اشوفه. اي شوفي لي، ما معقولة، شوفي لي، لازم ما حد يسال علي. اي بشري، منو سال؟ هذا تدري منو؟ اي ابو الكهرباء. ابو الكهرباء؟ أي. لا لا لا، هاي مو دقة ابو الكهرباء. الكهرباء انا اعرفها دقة ابو الكهرباء. الميزانية وطلع على السريع. اي خو ما بيها منا الورقة مال الكهرباء. والله ما قريتها. اي هم قولي بيها شهر، بيها شهرين، وانت متعلمة انت. كل ما انطوك الورقة قلت لي بيها شهر لو بيها شهرين. هسه هذا ابو الكهرباء؟ اي يعني شاف الميزانية. هاي دقة ابو الكهرباء. هاي مو معقولة دقة جبار ولا غير جبار ولا اصدقائك كلهم. ما حد يجي ولا حد سأل ولا حد حكى اصلا. يعني ليش اقول لك دير بالك على صحتك، اخذ دواك وارجع نام. يا معوده يا معوده، مليت من الدواء، والله مليت من الدواء. حبايه الصبح وحبايتين الظهر، وتعالج مالي مالت الظهر تقولي لي قصها بالنص واخذ نص منا ونص منا انا، وواحدة بالليل، مو حتى معدتي وبطني صار شي شوي من الدواء. ابو حسين، هو الانسان من عندنا اذا يكبر كل الاوجاع تجي عليه، والدور طلع التقاعد، وانت متعلم تروح للدوام وتجي من الدوام، هسه قعدت تعبت يا ابو حسين، فاخذ دواك ودير بالك على صحتك، وما حد يفيدك بهالدنيا، لا صديق ولا اخ ولا جار ولا اي واحد. هاي الدولة مو تعبت عليها، مديرك اجى سأل عليك، موظف وياك اجى سأل عليك. هي هنا المشكلة، هنا المشكلة، لحد الآن ما حد سأل علي، شلون هاي شلون؟ احنا شنو؟ وين عايشين احنا؟ هو هذا زماننا ابو حسين، لا تزعل ولا تضوج، هذا زماننا، واحد بينا من يطلع تقاعد ينتهي امره، يعني ما حد يسأل عليه بعد. يعني هاي هي، يعني ها هي صرنا بهالحال هذا، لا صديق لا اخ لا قرايب يسألون، يعني ننتظر الموت. والله مع الاسف، مع الاسف على ذاك الزمن. يعني معقولة معقولة ما حد يسأل علي من طلع التقاعد لحد الان؟ ما صايرة هاي. ابو حسين انت ليش ما تقتنع؟ ما حد سأل عليك ولا واحد، لا اخ ولا صديق ولا اي احد. انت تدري احنا عايشين بيا زمن، بزمن الاخبار. شلون؟ زمن الاخبار. يا معوده على صوتك، شنو هو؟ زمن الاخبار. زمن الاخبار؟ معقولة؟ الهي، لعد وين راح ذاك الزمن الحلو الجميل؟ زمن الصداقة وزمن الحنية وزمن السؤال. أنا عايش بهذا الزمن. إلهي أخذ أمانتك ولا تخليني بهذا الزمن الأغبر.